كاين المراة اللي تعليك وفي وقت ضعفك تقويك وفي همك تنسيك، اذا كثروا جروحك تداويك. وكاين المراة اللي تعييك وفي وقت ضعفك تضحك عليك وفي همك تزيد عليك، واذا كثروا جروحك تكويك. قال لك النعجه لقيت الراعي سارح وقرمه، والله ما تزيد معه حتى كلمة، واذا لقيته جيح وبرمه تلقى غرضها تركبو تكسر الحرمة. قالوا للمراة علاش تمرجلتي؟ قالت لهم ما لقيتش الراجل الصحيح اللي يعقد لي رقبتي. الخيمة يشدوها وتادها والمراة يشدوها ولادها. قال لك التمرة على المطر غطيها والطفلة على السترة ربيها، ونفسك على القناعة وصيها وقيمتك للذل تخليها. ايه رخصتي يا الفرصة وركبوك الفرسان الجياح، نهار كنتي حرشة الفرس القافز فيهم من ظهرك طاح، واليوم كي وطا ظهرك عاد اللي يجي يركب ويتلاح. نهار كنتي على ديدانك تكحل ليك الرجالة باش تديرك في المراح، واليوم كي لعبتي بذيلك راحت منك بنة الركوب والتطراح. نهار كنتي تاع سرج وكسب قلت نخسر عليك مال بارود وسلاح، واليوم برد عليك القلب وله في الركوب منك راح. خلاصة القول، عز نفسك يقادروك. الله يهدينا.